هذا الخامس يوم في رمضان المبارك، وهاني في الجبال واحد الكهف نصيد السناجب، وهاني داير المصيادة، وهاني جالس مقيل هنا في هاد الكهف هذا. نطلب الله السلامة، الله يجيب الرزق ويرزق أصحاب السلامة. تبارك الله عليكم. سلام. احنا مقيلين شي شوية هنا تحت واحد الزيتونات والجبل، تحت الجبل. يا الله ما يسير ولا تمسير. حاولوا تشوفوا معايا شوية الطبيعة. الطبيعة سبحان الله، الجبال. راني بين الجبال دابا، واحد العوينة راه جاية من الفوق ليه. سبحان الملك، سبحان الخالق، سبحان الله. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هذا الخامس في رمضان، طلب الله اللطف. واحد المنظر اخر عاوتاني، واخا راه حتى حركتني عاد وصلت لهاك. معليش. نتمنى يعجبكم هذا المنظر هذا. واحد الاطلاله اخرى عاوتاني، واحد المنظر نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. انا بعدا راه عجبني الصراحه. الله اكبر، الله اكبر، ولله الحمد. سبحان الله.